قال لك خبير الاحفوريات دريس يقولون اكو الماسة كبيرة اسمها الماسة بغداد، ما نروح ندور عليها؟ يلا خلينا ندور عليها، انا احب الالماس هواي. بس عندي سؤال بسيط، ليش سموك خبير الاحفوريات دريس؟ ليه لابس دريس؟ شو تتوقع يعني يسمونه هيش ليش؟ اي صح فاتتني، يلا خلينا نروح ندور على الماسة. يلا خلينا نمشي. يلا هسه وصلنا، هذا اي هذا خوش مكان، اتوقع بيه الماس. يلا خلينا نحفر. يلا انت احفر وانا راح ادور بالارجاء على الالماس، بلكي تلقى الالماس الماستين. يلا خلينا ندور. ذهب شو اسوي؟ الماسة زرقاء ما بيها فايدة. والله خلينا نشوف اكو الماسة هنا. ايه الماسة، الماسة. اخ هاي شنو هاي؟ اوه الماسة، هاي الماسة زرقاء. خلينا نتأكد من عندها. اوه الماسة. صرت زنقين، شو بسرعة عمل الماس طلع موجود بكل مكان. لقيت الماسة، شو جيبها؟ اوه شنو الماسة هاي؟ هاي شنو هاي؟ صارت هزة أرضية، شنو هذا الصوت؟ من هو اللي ياخذ الماستي؟ راح ارقعه هسه بفاستي. هذا من هو؟ وش يريد من الألماسة؟ انا اعرف هذا من هو، هذا كان همين عالم اثار. اوريكم، خل اسولف لكم القصة. كان يا مكان في قديم الزمان. خاف هي وقت قصص؟ شنو قصته؟ تحكي بسرعة. إيه هو انا مو جاي اقول لك، هذا هم كان مستكشف وزلق بالحمام ومات، وظل روحه حاطه الخاولي وتقتل اي واحد يريد ياخذ الماسته. اوه خوش، وانت ايش قد كنت منتظر على مود تحكي هاي القصة؟ 8 سنين. من صدق انت بيك حيل. المهم خلي اشد هساني. انت روح اشد، انا ما اشد وما ادري ايش تصير، هاي الالماسه ما اعوفها، تدري شنو يعني ما اعوفها؟ لعبت الالماسه وما عفتها، تجيبها هسه. تخلي اشد. إيه، يمكن ما شافني، شو خلي اباوع. شنو؟ هذا من خلط برطماني؟ من هو؟ خلي اشد. خابين كضوه، هذا خلط برطماني كضوه. هاي جاني ما علي، انا راح اشرد. هيه انا ما حد انتبه لي، لا الوحش ولا همه. لا اقول لك انت ماخذ الالماسه هاي؟ لا. هاي شنو هاي؟ اكل صاحبك، هاك تيشيرته. لا قتلته. قلت لكم لقيت برطروني وبعدكم. هاي شكو هنا صاير؟ منو مسوي هاي الجريمة؟ شنو منو مسويها؟ منو مسوي هاي الجريمة؟ هاي شنو هاي؟ هاي شكو؟ كشخت. ولين وصلنا المقطع لازم تطوي لايك والاشتراك بالقناة.